السلام عليكم الدراري. صافا كلشي مزيان ترونكيل. الجملة ولات عندي في الدم. راني خارج كنجيب الفطور، واخا الشمس كتطنطن غادي كنتمشى شوية. بغيت نهضر معاكم اليوم في واحد الموضوع. تقدروا تردوا عليا في لي كومونتير عندكم شي رأي في هاد القضية نتوما. بغيت نهضر على واش الانسان طبيعته تيكون واش هو عقلاني ولا عاطفي، زعما واش راسيونيل ولا ايموسيونيل. وهاد القضيه فكرت فيها اليوم في الصباح. كنت نتمشى، كيف ما تيقول نيتش، تيقول لك افكار الواعره كتجي ملي تكون تتمشى. قال لك نتفكر في الناس اللي تيكونوا في لابلاص بوبليك، جون باغ اكزومبل الممثلين، اليوتيوبر، لي شابا الناس اللي مشهورين. نيتش تيقول لهم بواحد الطريقه قضحيه، تيقول لهم لي موش د لابلاص بوبليك تيبقاو يزنزنوا في لابلاص بوبليك، دونك هما تيبقاو ينشطوا الراس العام، الراي العام. أه... اش بغيت نقول لكم في هذه القضيه، ان هاد الناس تيكون عندهم واحد، تنكون تنشوفوا لهم بواحد الطريقه فيها واحد المثاليه، واحد الاعجاب علاش؟ حيت تكون عندنا داك لو سامبول اللي تيكون عندهم. ممثل تيبقى يعطي واحد السامبول تاع غالبا ديال التبوغيصه ولا ديال الذكاء، ولا يوتيوبر تيكون عنده واحد السامبول بلوتو بارفوا تيكون ديال لا كوميدي ولا شي حاجه بحال هكا، تكون واحد السامبول تاع الانتيليجونس بلوتو اون دير شي با كومونيكاسيون. بحال الناس تاع لي ميديا تا هما. و باغ اكزومبل الناس بحال الخطباء تاع الدين تا هما تيكون عندهم واحد السامبول ديال الورع ديال الناس اللي دايرين عقلهم، زعما يسون راسيونيل. هاد الناس كاملين في الاخر ملي كتجي تشوف، نطبق الهضره تاع عليا تا انا، واخا انا مامون شوي دونك شو با كالكان دو بون اللي مشهور ولا شي حاجه بحال هكا، ولكن غالبا الناس منين تيهضروا تيقولوا حوايج، ملي كيجيو يطبقوا كيديروا حوايج اخرين. وهي بحال دابا انا باغ اكزومبل تندير شي نصائح زعما التويدين ولا شي حاجه بحال هكا قريتهم، تنجي تنوجههم لبنادم. مثلا نكون في الماركت باغ اكزومبل، تنكون في اون سيتوياسيون اللي فيها بزاف ستريس، دونك ما بعض المرات دوك الحوايج اللي تنقولهم انا يديرهم الناس ما كنديرهمش انا براسي. واخا انا تنقول حوايج اخرين داكور، ولكن في الاخر تلقى راسي درت حاجه اخرى. تنحاول المهم ندير داكشي اللي كنفكرو انا، اللي كنقولو راسي، ولكن بعض المرات كيخونك راسك. ونفس القضيه حتى هي بالنسبه للناس اللي باغ اكزومبل خطباء ديال الدين، بعض المرات يقول لك هذه الزينه كذا من هنا. المهم اسمح لي دابا رمضان، تبقاو يقولوا لك خصك دير كذا، خصك دير كذا، خصك ما تصاحبش، خصك دير هذه، خصك دير هذه. وفي الاخر كتلقاهم هما راه المهم شحال من واحد حصلوه فيه، بحال داك الختنه ديال المهم ديال شحال المهم ماشي غير الخطباء تاع الدين باش ما نتسماوش كنهاجموا الدين. بحال تلقى داك الاخر اللي كان شي با كان شاد الافيمي نو فون مونيتير انترناسيونال ان تروك كوم سا، داك الفرنساوي سميتو ستروس كان ولا سميتو كاع دي اس كا.
هذاك فاش وصل بزاف، المهم كوطي ملعق والحال او واصل، فهمتي، واحد المرتبة عالمية مقودة وواعرة. وفي الاخر جا المهم قالوا اغتصب وحده في ميريكان، وفي الاخر داكشي كامل اللي بناه مشى عليه فيه، وكان باغي يترشح الرئاسه ديال فرنسا. دوك هذيك لا راسيوناليتي كامله اللي كان تيبنيها مشات، المهم مشات ليه في دقيقه ولا دقيقه ديال اللي استسلم لي زيموسيون تاعو، ولا استسلم للغريزه، سميتو استسلم للغريزه تاعو. اي كاين بزاف الامثله تاع هكا، بزاف بزاف بزاف. كاين بحال دابا داك طارق رمضان حتى هو، شحال انت كان سامبول، كان سامبول بالنسبه للمتدينين ولا المسلمين في الاوكسيدون. وفي الاخر المهم دابا ما تنقولكش ما تنهاجمش، باش الانسان ماشي، حيت الا بغينا نهاجمو خصنا نهاجمو كلشي ونهاجمو حتى واحد. عارف بان عنده حساسيه على الدين بقى يقولك خونا كيهضر على الدين ولا شي بحال هكا. تنهضر انا زعما لو سامبول مشى. علاش حيت داك انسان عادي بحالو بحال الناس الاخرين، حتى هو عنده غرائز تاعو، عنده دي زيموسيون تاعو، وبزاف المرات تيقول حاجات وكيدير حاجه اخرى. دونك بحال لو فات تاع الانسان كي عارف راسو ان الكارو تيقتل وكيكمي. دونك تجي تبقى تفسر هادشي، شنو كتلقى ان الانسان غالبا الي تري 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 ايموسيونيل، كيستعمل بعض المرات اللوجيك باش يقنع راسو بان داكشي اللي كيدير راه صحيح، سيتو. ولكن بعض المرات الا ما قدرش يقنع راسو بلا لوجيك، كيستسلم لي زيموسيون تاعو وصافي. بحال لو فيت باغ اكزومبل غير في الماركتينغ، كتبيع شي حاجه، الاكثريه تيقولك الناس كيشريو شنو ما كيشريوش اصلا كيشريو بالفيلين ديالهم، ما كيشريوش بالعقل ديالهم الاكثريه. المهم كاين دي زيكسيبسيون في شاك دومين، في هادشي كامل اللي قلت كاين دي زيكسيبسيون، ولكن تيقولك ليكسيبسيون راه كتكونفيرمي لا ريغل. دونك نقول 90% بون. وبعض المرات الا فكرتي بعض المرات كتقول راسك، بحال دابا انا تنقول راسي علاش انا ما كنكميش، حيت غاسيونيل هي ماشي بالدرجه غاسيونيل، حيت هي بلوتو تنقول راسي انا ما تنكميش حيت الكارو مضر بالصحه، حيت بعض المرات الا بديت نكمي كنحس براسي كنفرقع راسي. دونك ماشي اللوجيك اللي خدمات، ولكن بلوتو ليموسيون انني تنحس براسي ما مزيانش، تنحس براسي كنفرقع صدري. دونك ليموسيون ولا بلوتو با ليموسيون، ولكن الجسم تاعي تيقول لي ريح راه كتفرقع في راسك. دونك تنحس انني تندير شي حاجه مزيانه. المهم هذا الموضوع معقد، ولكن انا حاولت ندير واحد الافتتاحيه. بون سورتو دابا هنا في فرنسا ما عنديش مع من نبقى نتفلسف في هاد المواضيع. كاين الدراري، ولكن سورتو عاوتاني الانسان ملي تيكبر كتكون عندك 20 عام 18 عام، تكون عندك بزاف، كتكون تفكر بزاف هاد لي كيسيون اكزيستونسيال و هاد لي كيسيون العميقه، كتكون عميق. ولكن ما حدك كتكبر كتولي تفكر في حوايج اخرى، كتولي تفكر بزاف في الفلوس، كتولي تفكر في الماكله، كتولي تفكر في الطوموبيل، كتولي تفكر في حوايج ماديه اكثر. علاش؟ حيت كتغرق في كومون دير كتغرق في الماده. باغ اكزومبل هذا مثال مهم، فين قبل ما نقرا في كومون دير في ليكول ديال المهم ايجيا، قريت لانفورماتيك، كنت نقرا بزاف ديال الكتوبه. المهم كنت سورتو في لافاك، المهم نثقف في الموسيقى، في الفلسفه، في الدين، في بزاف د الحوايج. ولكن اون فوا دخلت 5 سنين تنقرا تاع لانفورماتيك، وليت تنقرا غير لانفورماتيك.
واحد الوقيته وليت نحس دازت 5 سنين نحس راسي ما تعلمتش شي حاجه بزاف في الحياه ابار داك الانفورماتيك. ومن بعد كتسالي هادشي، كتمشي كتخدم، كتولي خدام باغ اكزومبل انجينيور انفورماتيك ولا شي حاجه. دونك كتولي النهار كامل كتخدم غير الانفورماتيك. دونك بحال كتسبيسياليزا في حاجه وحده، ودماغك كي قدام، وفي العجيه كتجي مسخسخ من الخدمه ما فريمون متكونش دماغك محلول لحوايج اخرين، ولا تفكر في دي كاستيون اكزيستونسيال ولا في شي حاجه بحال هكا. دونك انا عليها باش ندير هاد لي فيديو في كومون دير في يوتيوب باش نخرج من داك كومون دير كومون دير من داك العالم الضيق ديال بروفيسيونيل تاع تمشي تخدم تهضر على بلوتو لي بوغ لانفورماتيك كدا كدا كدا. بون ما كتحش المهم هنا سورتو في المهم في يوتيوب الدراري كيسولوني فهمتي دي كاستيون بحال هكا، كتحس براسك كتحس براسك بلو كومون دير عندك لا فالور كتعطيها للناس الاخرين، تعاون الناس الاخرين. ماشي بحال كتكون في اونتربريز je sais pas une grande boîte multi nationale. Les actionnaires فينا هما les actionnaires راهم في ميامي ولا في شي قنصله في مراكش عاطينا النشاط وهما مسوقينش داكشي اللي كدير. واخا انت تدير كوميم شي حاجه فاليوبل، تدير شي حاجه مهم فيها قيمه، ولكن هما مسوقين الماني اللي غادي ترجع عليها. هي مزيان كلنا كنبغيو الماني، ولكن هذا فكرني في واحد الموضوع اخر ان شاء الله نهضر عليه في واحد الفيديو اخرى. اي ساو دير عندكم دي كومونتير، دي بارطاجيو، حطوا دي لايك، عندكم دي كريتيك بارابور لهادشي كنقولوا قولوا لي. ساو داري بيس تهلا.